ما كاين لا سلام لا كلام، حتى شي واحد ما نقول له السلام عليكم ولا شي واحد يقولها ليا حتى يعرف علاش. هاد السيدة هادي اللي سميتها لالهم خديجة د فرنسا، فرنسا كتسمي راسها فرنسا، السعايه د فرنسا. بدات بالسعايه هنا ولا تبقى تتقلب على شي واحد اللي قالت لك راه تقول لهم انا كنشكرو ووصلني ودار لي. هذاك اللي وصلك بيليكي ثاني ستيه. دابا عاد كتقول تديري فيها الخير، تهضري عليه في الخير. اجي انا لا نهضروا دابا، نهضروا في الواقع اللي عندي فيه انا الغرض. عرفتي شنو هو الغرض ديالي؟ اش جابك عند وليدي انا لا عنده 18 عام ولا 20 عام، وديتي بغيتي تدخليه بين الاحضان ديالك وديتيه للدويره ديالك وما طمعتيه، وفي التالي خاف منك، هرب منك. علاش؟ لان حس بك ماشي هي هذيك. وجا عندي قال لي ابا هذيك خيتنا شنو كدير شنو كدير. قلت له ولدي هذيك السيدة بعيدة علينا، عندها راجلها عندها وليداتها، خليها في الثقة. قلت له راه كتجي عند العائلة ديالي، عند عمتي، وكيعرفوها بنات عمتي، ولكن حنا ما كناش عارفينها سوسة. هذيك السوسه هي راه كانت عندها مصلحة عند عمتي وحنا ما كناش عارفين، نقولوا غير كتجي ضيفه. ومشوا شحال من عام هادي وهي كتقرب لهاد العائلة، وفي التالي بدات كتعرف حتى على العائلة كلها، وبدات كتنوعر بيناتنا. وفي التالي ما لقات ما دير، قالت بنت عمتي خصك تفتحي قناة. بنت عمتي كانوا الله يحسن العوان، كانوا مكرفسين وراهم يتامى، حنا كنهضروا راهم يتامى، وتا انا كانوا كيعزوا عليا ومازالين كيعزوا عليا. انا عائلتي هذيك ما يمكنش شي واحد يغيرني عليها، انا كتجيني النفس عليهم وهما مساكن كيتكرفسوا هنا وهنا. ولكن تجي انت هي السوسه وتدخلي للوسط وتبيني راسك مرا ونص، وانت جالسة غير على التخلويط، حنا ما عندنا اخبار. والولد ناضح فتح القناة بنت عمته، وانت كتقولي انت اللي فتحتي القناة، انت اللي كنتي كتعرفي حتى شي قناة بعدا اصلا. تا فتحها لها الولد وهو اللي بقى وانت بديتي كتقلبي له على نمرتو التليفون، تعرفتي عليه وبديتي كتدخلي معاه وتخرجي. وعلاش كتدخلي وتخرجي؟ انت كنتي كتنوعري باش انت ديري قناة، وديك القناة ديالك مبغاش تطلع في الاول، وديال بنات عمتي بدا كتطلع. وانت ملي حسيتي بهم بدات كتدخل لهم فلوس، فاش بديتي كتفكري؟ فاش بديتي كتفكري خصك طريقه كديري تدخلي وتحيدي وتداك الفلوس، تحاولي تدوز لعندك، ما تمشيش لعند لا عندها ولا عند ولدي باش ولا حتى شي واحد. وانت النويعره اللي ما كنتيش تخلي ناديه تعطي لولدي حقه من الاول. عاد قال لي الولد شنو كاين. دابا انت هي السبب، وفي التالي بديتي كتفكري بطريقة اللي غتخرجني هي انني ننصب له وندير له شي قوالب باش يتفارق هو وناديه وخديجة. ارا ندير له، ارا سيدي محمد، اسيدي محمد اسمعني نهضر معاك، واش كتعطيك ناديه الفلوس؟ لا لا ما كتعطيني شايه. ايوا سيدي ملي ما كتعطيك شايه وعلاش ما كتسرقش؟ كلشي كيدوز في يديك. اياه كيدوز. ايوا خويا دير ال compte ديالك حلو ودوز لعندك اللي عجبك وعطيها اللي بغيتي. لا لا قال انا ما يمكنليش، ها هو الولد حدا كيسمع، قال لا ما يمكنليش دير هاد الخدمة، بنات عمتي ما عندهمش هذا. قالت راني دوزت لها 9 المليون ديال السلو ودوزت لها كلشي، ولكن دابا ملي انا تنتسناها لا عطاتني هي اللي قدت عليه. ناديه واخده تمشي عاوتاني عند ناديه كتقول لها عندك تعطيه عندك دير، علاش كدير لها هكاك؟ باش تنوضو ينصب له ينوض يسرق يهز من الفلوس دخل يديها عنده ال compte ديالو. وداك الشيء اللي وقع، بقات تقول له جمع عندك تما في ال compte، هاد خيتنا اجمع عندك في ال compte تما كاين حتى توصل لواحد العدد وغنفرقوه. الولد خاف على راسو قال هادشي غندير حرام، ما عندي ما ندير بشي حرام. بقى هذاك هذا الاخرى شافت راسها ما عندها شي وكتوقف عليه بعض المرات عطيني 1000 درهم ولا شي حاجة، كيجبدها ويعطيها لها ولدي، كيقول لها نسلفك. علاش؟ انا اخرى كتوري شنو غيدير، راه كتصنت عليهم بجوج. هادشي كلشي اللي كنعاود لكم راه واقع الشرفة، خصكم تسمعوا باللي هاد خديجة فرنسا راه اخطر سوسة في الكره الارضية، اكبر سوسة. وهاد السوسه صعيب عليها باش شو غتجيب لها الغبرة ديالاش؟ شمن غبرة؟ انا ما عرفتش من الغبرة اللي غندير لها هاد السيدة هادي، واقيلا غنجيب لها لا سيد ونخوي عليها هو اللي يصلح لها، اما زعما الغبرة ما غدير لها حتى حاجة ولا الدواء. واخا ما عليناش. من بعد هادشي بقات تتخلوط. نوضت الدري كيدي الفلوس ما كيديهاش، كيحطها غير في البنكه حتى وصل 4 مليون ولا 5. المهم اخر المطاف مشى شرا PC، شرا تليفون، حطهم في الدار. الاخرى شافتو عرفتي ولا عنده التليفون ولا عنده هذا، قالت كيفاش هذا وصل لهذا الشيء؟ اذا هذا راه هذا هو اللي تيسرق، وما عارفينش بلي اخرى اللي كتقول له دير داك الشيء. اخر المطاف جاو اسيدي، وقع اللي وقع، صيداتو. دابا راه صيداتو الولد. من عيطت له بنت عمتي قالت له واش هادشي؟ قال لها اياه راه عندي ديت. قال لها انا ديت ومن حقي ندي لانك انت ما بغيتيش تعطيني. حنا من على الدم د العائلة وجه العائلة ما بغيناش نخلي عائلة تعايب. الله يطول عمرك. فهمتي؟ ابراهيم يمشي. في اخر المطاف هاد السيدة هادي خلقت المشاكل بين العائله. جاو عندي عائلتي هنا، صفينا، تقادينا، لقينا الولد بصح قال خاض ولا قال لك ما كانتش تعطينيها علاش؟ ولكن دابا من حنا داك الساعة ما كناش عارفين لا حنا لا هما. اخر المطاف شكون اللي كيبين العيب؟ هو الولد. من سمعها دارت عليه هذا الفيديو هذا بلي هو شفار، قال لك لا سيدي انا ماشي شفار، هي اللي كانت تقول لي شنو دير، هي كتقول لي دي داك الفلوس، ماشي انا اللي كنقبضتهم، هي كانت تقول لي دير هذا الشيء وهي اللي هذا الشيء باش تجبد لي النحل وانا ما كنتش عارفها. ودابا باش يعرف كل واحد اللي سمع ديك الهضرة ديال ديك السيدة راه هي النصابه وهي الشفاره وهي اللي كتعلم الناس يشفروا. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.